الجديد. جديد؟ اقول لهم ايه؟ وقلت لهم ايه؟ قلت لهم هسأل. بيت برطموا بتقولوا ايه؟ الزباين بتسأل ايه الجديد؟ ارد اقول لهم ايه؟ لما سألوك قلت ايه؟ قلت لهم هسأل. حاجة سهلة قوي. شوف طلب قديم من بتوع جوستو ما قدمناهوش من زمان دول عارفين كل الطلبات. عجباهم شوربة لينجوين. يسألوا عن إبداعات لينجويني. الزباين بتعجبهم الشوربه، ده بس اللي